بيوت الفرح المنصوبة بمادبة هذا المساء رايحين نغني ورايحين نشارك الأزايدة فرحهم بعرس الشاب عادل أحمد. معايا الأزايدة إنه معكم نزور بيتهم ونشوف كيف الأزايدة وأهل مادبة بيغنوا لأفراح شبابهم. ويا محمد وإخوان وما بعرف أسميهم ويا خرزة زرقاء تنقش بطواقيهم ويا طلي سمار من الشباك وناغيهم ويا قول يا ضر أخواني ويا ربي تخليهم.